نبدأ الأول بأول حاجة الكفتة بتاعت الرز. أول حاجة هجيب الرز بتاعي، وفي أنواع دلوقتي كتير جدا بنجيب الرز مش بيتغسل، يعني في أنواع كتير قوي بتبقى الرز درجة أولى وكويسة، وبيبقى مكتوب على فكرة على الكيس إن هو ممكن تستخدموه من غير غسيل، تمام؟ فهجيب ده، أو لو هغسل الرز لازم أسيبه ينشف خالص تماما، ما ينفعش يبقى مندي تماما. وبعدين هطحنه، هطحنه ناعم خالص. طب بطحنه بإيه؟ بطحنه بالكبة ولا بطحنه بإيه؟ بطحنه بالمطحنة بتاعة البهارات، تمام؟ اللي بتبقى موجودة في أي خلاط، المطحنة بتاعة البهارات دي هي دي اللي أنا بطحن بيها الرز بتاعي، تمام كده؟ يبقى أنا هعاير على نص كيلو، على كل نص كيلو كوباية ونص من الرز، تمام؟ طب لو أنا كيلو 3 كوبايات من الرز، وبعدين هطحنهم، خلاص؟ طب أنا عندي مثلاً دي رز ينفع اشتغل بيه؟ ينفع، بس لو عندك رز وهتطحنيه يبقى افضل، عشان تبقي متاكده ان هو مش داخله اي حاجه تانية غير الرز، تمام كده. تعالوا بقى ايه نمكس كده ونشوف هنعمل ايه. اول حاجه لازم البصلايه اللي عندي افرمها الاول، ما افرمهاش مع اللحمه، يعني ما مكسش كله على بعض. لو البصل عندي قطع كبيره كده لازم افرمها الاول قبل ما اضيفها على اللحمه، تمام كده. يبقى انا هحط البصل افرمها، ولو برضو الثوم عندي، بس انا الثوم عندي هنا مفروم فمش محتاجه افرمه، هفرم البصلايه ومش هزود، يعني هي بصلايه واحده مش اكتر من كده. تمام بس كده. وهبدا بقى اجيب بوله كده كبيره وهمكس كل الكلام ده فيه عشان ابدا ان انا احطه في الكبه بتاعتي، كبه مفرمه او اي حاجه، تمام. هحط اللحمه المفرومه بتاعتي كده اهو، وهحط عليها البقدونس والشبت والكزبره، ومش هزود، يعني دايما هتحطوا مثلا حوالي نص حزمه من كل حاجه، انا مش عايز ازود، انا مش عايزه كفته الرز عندي تبقى لونها غامق زياده عن اللزوم، فتمام قوي اخدت نص حزمه من كل حاجه، شبت بقدونس كزبره، تمام كده. واللحمه حطيتها والبصلايه فرمتها، هبدا احط كام فص الثوم المفرومين، او لو مش مفرومين برضو هفرمهم مع البصلايه، وهبدا احط بقى التوابل بتاعتي، كزبره والجوز الطيب والسبع بهارات اهو الشكل ده كده، وطبعا الملح والفلفل، تمام اهو. وحتى لو الملح يعني مش يعني حسيتوها لسه ناقصه ملح، مفيش مشكله، لان انتوا هتعالجوها بالصوص كده كده. كفته الرز من الحاجات اللي بتتاكل دايما معاها صوص، يعني بنقعد رايحين جايين ننقنق كده عليها وهي ناشفه، بس هي في الطبيعي لما بنيجي نطبخها بنطبخها بصوص. همكس بقى كل الكلام الحلو ده مع بعض واحطه مع البصلايه اهو، هجيب كده هحطه مع البصلايه اللي انا فرمتها اهو كده، بصلايه مع الخضره مع التوابل مع اللحمه، ونعم خالص كل الكلام ده نعمه خالص. هحط بقى كل البهارات اهي. الميزه بقى كمان في الكفته بتاعت الرز ان هي بتعمل لي كميه محترمه، يعني بتعمل لي ضعف الكميه مثلا بتاعت اللحمه اللي انا بعملها. لو انا مثلا بعمل نص كيلو لحمه بترمي معايا كيلو من كفته مثلا الرز، تمام، او اكتر كمان. تعالوا بقى ايه ننعم كل الخليط ده مع بعض. هنعمه خالص، ولسه انا كل ده ما ضفتش الرز المطحون. هبدأ بقى اضيف الرز بتاعي اهو،
وابدا بقى انعم خالص خالص، يعني عايزه كل المكونات تنعم تماما مع بعض، لازم يعني افرمها في مفرمه او كبه انعمها تماما. بصوا لسه هنعم اكتر، لسه المكونات ما دخلتش في بعضها لسه. بصوا عندي شويه رز، عندي شويه لسه ما طحنوش، فهنعم اكتر لسه. انا كل ده بصوا شايفه اللحمه، شايفه الخضره، لا انا عايزه انعم اكتر من كده. ممكن اعملهم على مرتين عشان اديهم بس مساحه ان هم ايه يتحركوا شويه كده. هفضي كده شويه عشان اديها مساحه ان هي ايه تتفرم احسن من كده. اهي بصوا بتعمل كميه كويسه جدا، يعني بتضاعف الكميه اللي احنا بنعملها.